السلام عليكم. إن شاء الله نبدأ بعد قليل إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. ألو، السلام عليكم. سامعني؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا دكتور. كيف الأخبار؟ أهلا وسهلا، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين. النهارده إن شاء الله إحنا معادنا مع اليوم الثالث من معرض بينير للجامعات الماليزية، والنهارده إن شاء الله بعد ما خلصنا الحمد لله جامعة UTM العريقة وجامعة MMU الهندسية، معانا واحدة من أهم وأفضل وأحسن الجامعات الماليزية، من أحسن 10 جامعات في ماليزيا، وهي جامعة تيناجا ناشونال أو يونيتي. الاثنين نفس المسمى، الاثنين نفس الاسم. تيناجا ناشونال هي جامعة يونيتي. الجامعة ترتيبها العالمي 168 في ترتيب اليو اس نيوز. الجامعة كمان ترتيبها كيو اس رانكينج رقم 700 على مستوى العالم. فالجامعة محترمة جدا، وخاصة في التخصصات الهندسية، خاصة تخصصات الكهرباء، وهي ملكة الكهرباء في ماليزيا، من أفضل الجامعات في العالم كله في هندسة الكهرباء. وطبعا ده جاي من ان هي تابعه لوزاره الكهرباء الماليزيه، وبتديرها شركه تناجا ناشونال، وهنا اشتقت اسمها من شركه
تناجا ناشونال. الجامعة يعني لو احنا قلنا عليها هتلاقيها معتمدة في كل الدول العربية، هي أفضل أسعارها إلى الآن، يعني يعتبر مناسبة جدا بالمقارنة بباقي الجامعات. تصنيفها الدولي ممتاز جدا جدا جدا. فيها كمان تخصصات في الاي تي والهندسة والسوفت وير وحاجات كتيرة جدا. ان شاء الله هيكون معانا المهندس عمرو هيعرض لنا برزنتيشن في البدايه، وهيكون معانا ان شاء الله زي ما احنا متعودين في طالب من طلاب الجامعه هيكون معانا ان شاء الله. وهيكون معانا يعني من قسم الانترناشونال اوفيس مستر ادرين، هيلحقنا ان شاء الله في جزئيه الكيو ان اي والرد على الاستفسارات. فمعاك الميكروفون باشمهندس عمرو. شكرا دكتور إبراهيم. السلام عليكم ورحمة الله. زي ما تفضل الدكتور، اليوم إن شاء الله حنتكلم عن جامعة يونيتن تناجا ناشونال. الجامعة باللغة الإنجليزية معناها The National University of Energy، هي جامعة الطاقة، الجامعة الوطنية للطاقة. وهذا نابع من كون الجامعة تتبع شركة الطاقة الماليزية، هي الشركة اللي مسؤولة عن توليد طاقة الكهرباء لكامل ماليزيا. وبالتالي اليوم احنا نتكلم عن جامعة خليطة، Government Linked University، جامعة لها اتصال حكومي، فهي جامعة خاصة باتصال حكومي. زي ما قلنا انها تتبع شركة الطاقة العمومية الماليزية الوطنية. طيب، مثل ما تفضل الدكتور، الجامعة جامعة مميزة، جامعة دولية متخصصة في مجال الطاقة، وبالإضافة إلى المجالات الهندسية الأخرى ومجالات الكمبيوتر. الجامعة لديها فرعين داخل ماليزيا. الفرع الأول متواجد في مدينة بوتراجايا، وهو الفرع الرئيسي والأكبر والأهم. مدينة بوتراجايا مدينة تتميز بهدوءها، بقلة الزحمة فيها، قربها من المطار، وأيضا لا تزال على مقربة من قلب العاصمة في كوالالمبور. يعني بالسيارة 20 دقيقة إلى نصف ساعة تكون في وسط المدينة، نفس المسافة تقريبا أيضا إلى المطار. والجامعة، وهذا الفرع الرئيسي الذي فيه معظم التخصصات، وخلينا نقول يعني 95% من طلابنا هم مسجلين في الفرع الرئيسي للجامعة. بينما لدينا الفرع الآخر في مدينة باهانغ، تبعد عن العاصمة حدود 2 إلى 3 ساعات. والفرع الآخر، الحرم الجامعي الآخر، يسمى بفرع سلطان حاج أحمد شاه المعظم في باهانغ. تمام. كما ذكرنا أن الجامعة تتبع شركة الطاقة الوطنية الماليزية. طيب، الجامعة تتميز بوجود 59 برنامج معتمد مسجل لدى وزارة التعليم العالي ولدى MQA، هيئة الاعتماد الأكاديمي في ماليزيا. تتنوع البرامج هذه ما بين دراسات عليا، دكتوراه وماجستير، برامج البكالوريوس، برامج الدبلومة، وبرامج السنة التحضيرية الفاونديشن اللي خاصة بطلاب الأو ليفل. التخصصات تختلف ما بين الهندسة إلى الكمبيوتر ساينس والآي تي، تخصصات الإدارة والتجارة، تخصصات المحاسبة، الاقتصاد في الكهرباء واقتصاد الطاقة. تمام. بالإضافة إلى كما ذكرنا تخصصات الدراسات العليا. ولو حبينا نتكلم عن بعض الإحصائيات في الجامعة، الجامعة لديها حاليا 7678 طالب مسجل، منهم قرابة 10% طلاب انترناشونال دوليين من جنسيات مختلفة، بواقع 756 طالب تقريبا. عدد الخريجين منذ سنة 1998 وصل إلى 33192 خريج، منهم 1421 طالب دولي من جنسيات مختلفة. تتميز الجامعة بوجود يعني رتم عالي للتوظيف للطلاب خلال أول 6 أشهر من فترة التخرج، وهي نسبة 95%. تعتبر نسبة مرتفعة وعالية، ويعود ذلك إلى ثقة سوق العمل بخريجين جامعة يونيتن، وعلى حصول هؤلاء الطلاب على فعلا ما يؤهلهم للمنافسة بشكل جيد في سوق العمل. هذه الصورة تشاهدونها الآن عندكم على الشاشة، فيها التو كامبسز، الفرعين الخاصين بالجامعة. الأول في مدينة بوتراجايا، وفيه يوجد تخصصات الانجينيرينج، تخصصات الهندسة، تخصصات علوم الحاسوب، الكمبيوتر ساينس، وأنظمة المعلومات الاي تي، وتخصصات الايكونومكس المتخصصة بالانرجي بالطاقة، تخصصات الاقتصاد المتخصصة بالطاقة، والدراسات العليا. تمام. بينما عندنا الحرم الجامعي الآخر سلطان حاج أحمد شاه،
في مدينة باهانغ كما ذكرنا. يوجد فيه تخصصات البزنس مانجمنت، إدارة الأعمال، تخصصات المالية والمحاسبة، وأيضا بعض من تخصصات الدراسات العليا موجودة في الفرع الآخر. هنا عندنا بعض الصور لفرع بوتراجايا اللي هو قريب من كوالالمبور، أو يعتبر داخل كوالالمبور بالفعل. ممكن نشوف الصور. هنا عندنا بعض من المناظر الجميلة. معروف ماليزيا بطبيعتها بالخضرة الموجودة فيها، البحيرة والنافورة الموجودة داخل الكامبس، داخل الحرم الجامعي، أيضا ملعب كرة القدم، التسهيلات الموجودة. معروف أنه الفرع هذا فيه عدة فنادق في حال أنه الطالب حبوا أهله يزوروه ممكن أنه يسكنوا عنده في نفس الكامبس. أيضا الطالب أول ما يوصل إلى الجامعة إذا لسه ما اختار سكنه أو متردد في اختيار السكن، ممكن يسكن في الفندق بشكل مؤقت وبعد كده ينتقل إلى سكنه الدائم إن شاء الله. أنا حابب بس يعني أضيف على ذلك يا دكتور عمرو إن الجامعة فعلا كبيرة جدا، كبيرة بدرجة لا تتخيلها. يعني تخيلوا الطرق العامة بتاعت ماليزيا، يعني شقة جامعة نصفين زي ما بيقولوا، من كتر وسع الجامعة. يعني جامعة ضخمة بمعنى الكلمة، برغم عدد صح. الطلاب القليل فيها إلى إنها فعلا كبيرة جدا. ده طبعا بيدل على كبر المعامل فيها والبيئة العمرية. أنا فترة من فترات كنت بعمل يعني دورة تدريبية هناك في الفندق اللي موجود جوه الجامعة، وما شاء الله كان حاجة مبهرة جدا جدا. الجامعة الطالب اللي هيخش فيها هينبهر بالطبيعة والفاسيلتيز والحاجات الجميلة اللي جوه الجامعة يعني إن شاء الله. أحسنت يا دكتور، شكرا لك. نتكلم عن الفرع الآخر، هو فرع باهانغ. يبتعد عن مدينة كوالالمبور بواقع 214 كيلو، يعني حدود 2 إلى 3 ساعات. تمام. بينما مدينة كوانتان حدود 140 كيلو متر. وأيضا تظهر صوره. مدينة قريبة من البحر، الناس اللي تحب البحر، الناس اللي تحب تمشي في يعني نوع معين من النزهات اللي قريبة من الطبيعة، من الجبال، من الجزر، ممكن يلاقوا قدر كبير من المتعة عند التحاقهم في هذا الكامبس، كامبس باهانغ. طيب لو حبينا نتكلم عن البرامج الموجودة في جامعة يونيتن، عندنا تخصصات هندسية. أولا تخصصات الهندسة، أبرز وأهم تخصص هو تخصص الإلكتريكال باور، تخصص الطاقة الكهربائية. مثل ما ذكرنا أن الجامعة تتبع شركة الطاقة الكهربائية الماليزية الوطنية، وبالتالي التخصص هذا مميز جدا لدى الجامعة. عندنا أيضا تخصص الإلكتريكال والإلكترونيكس، تخصص الهندسة الميكانيكية، وتخصص الهندسة المدنية. بالنسبة لتخصصات الكمبيوتر ساينس، علوم الحاسوب والآي تي، عندنا سيستم النتوركينج، الأنظمة والشبكات، سوفت وير انجينيرنج، هندسة البرمجيات، سايبر سيكيورتي اللي هو الأمن السيبراني كما يسمى بالعربي، أنظمة المعلومات الانفورميشن سيستم، جرافيكس والمالتي ميديا، الجرافيك والوسائط المتعددة، وتخصص الإعلام المرئي الفيجوال ميديا. أما في التخصصات الاقتصادية والاقتصاد في الطاقة، عندنا ايكونومكس اند انرجي، وعندنا بزنس ايكونومكس اللي هو الاقتصاد الإداري أو اقتصاد الأعمال. وفي كلية المحاسبة والمالية وإدارة الأعمال عندنا تخصص المحاسبة، تخصص الإدارة المالية الفاينانس، الموارد البشرية هيومن ريسورس، إدارة أعمال دولية انترناشونال بزنس، وتخصص الماركتينج التسويق، وريادة الأعمال الانتربرينورشيب اند فينشر مانجمنت، وإدارة العمل الخاص. تمام. طبعا كل هذه التخصصات متاحة في مراحل السنة التحضيرية الفاونديشن، متاحة بتخصصات للدبلومة ولدرجة البكالوريوس والدراسات العليا من ماجستير ودكتوراه أيضا. طيب لو حبينا نتكلم قليلا عن ترتيب الجامعة واعتمادها. الجامعة حاصلة على ترتيب عالمي بحسب الكيو اس رانكينج رقم 701 على العالم لسنة 2021، بينما ترتيبها في قارة آسيا للجامعات الآسيوية رقمها هو 168 على آسيا، وهي تعتبر من أفضل 3 جامعات خاصة في ماليزيا، من أفضل 3 جامعات خاصة في ماليزيا. وكما ذكرنا أنها government linked، يعني هي متصلة بالحكومة، فهي جامعة شبه حكومية. وأيضا الجامعة مصنفة رقم 243 على العالم في تخصصات الهندسة، 243 على العالم في تخصصات الهندسة. يعني هي 701 على العالم بشكل عام، لكن في الهندسة هي رقمها 243 على العالم. جميع البرامج في جامعة يونيتن معتمدة من هيئة اعتماد المؤهلات الأكاديمية الماليزية الMQA، تمام، وهي أيضا معترفة من وزارة التعليم العالي.
بالنسبة لطلاب الهندسة يهمهم جدا الحصول على اعترافات واشنطن أكورد. واشنطن أكورد هو أهم اعتراف هندسي لطلاب كلية الهندسة. إذا حصل الطالب على اعتراف الواشنطن أكورد فهو يستطيع أن ينتقل بشهادته إلى أي مكان في العالم سواء للعمل أو للدراسات العليا. فجامعة نيوتن لديها اعتراف واشنطن أكورد بموجب أنها حاصلة على اعتراف نقابة المهندسين الماليزيين، البورد اوف انجينيرز اوف ماليزيا، بالإضافة إلى اعترافات أخرى لمعهد المهندسين المدنيين بماليزيا، لمعهد التقنية والهندسة بماليزيا، بمعهد المهندسين الميكانيكيين. جميع هذه الجهات تعتمد جامعة نيوتن ومؤهلاتها. فإحنا نتكلم عن شهادة عندما يتخرج بها الطالب هو قادر أن يتوجه بها إلى سوق العمل ويتوجه بها إلى أي جامعات للدراسات العليا دون أدنى قلق بخصوص اعتماد هذه الشهادة. هذا بالنسبة لطلاب الهندسة. أما طلاب الأكاونتينج، طلاب المحاسبة، فالجامعة معتمدة لدى هيئة ACCA، بحيث أنه الطالب سيعتمد له عدد كبير من المواد بعد الانتهاء من بكالوريوس المحاسبة للتقديم على شهادة ACCA، وكذلك معترفة من CPA، البورد المحاسبي الأسترالي، وهي معترفة من بورد المحاسبين الماليزيين السيما وغيرها من الاعترافات. فهذا بالنسبة للاعترافات الخاصة بالشهادة والاعتمادات. طيب إذا تكلمنا على الemployability rate اللي هو معدل التوظيف للطلاب بعد التخرج من الجامعة خلال أول 6 أشهر، نجد أنه جامعة نيوتن لديها معدل توظيف ل 95% من الطلاب يحصلوا على وظائف خلال أول 6 أشهر من التخرج. تمام؟ أو بعضهم إذا ما توظف يكون إيش؟ trusted entrepreneur، يكون رائد أعمال معتمد ومميز. هذا بحسب إحصائيات الجامعة للخريجين. تمام؟ حاليا الجامعة تقوم على إنشاء جهة مخصصة للأبحاث فقط، مبنى مخصص للأبحاث سيشمل معهد الأبحاث داخل الجامعة، مجموعات الأبحاث المختلفة للبوست جرادويت، للدراسات العليا أو للأندر جرادويت. أيضا بعض المعامل سيتم إدراجها داخل هذا المبنى، وهذه نيو ديفلوبمنت جاري تأسيسها الآن داخل الجامعة، ومن المتوقع انتهاء إن شاء الله في شهر يوليو 2021 هذا العام. طيب لدينا واحد من أهم الأسباب التي تجذب الطلاب لجامعة نيوتن وتدعوهم للتسجيل في أقرب وقت هو حصول الطلاب على خصم منحة سكولرشيب مقدارها $1000 لكل طالب يقوم بالتسجيل معنا يعني في أقرب وقت، حيث أن هذه المنح محدودة. الطلاب الذين سيتواصلوا معنا ويقوموا بالتسجيل في التخصصات التي يرغبوا بالدراسة بها إن شاء الله سيحصلوا على خصم وقدره $1000، يتم خصمها من رسوم الترم الأول، بواقع $500 في الترم الأول، و$500 يتم خصمها في الترم الثاني. الطالب يعني سيتواصل معنا، سيسجل، سيدفع رسوم أول ترم، ولكن بعد وصوله للجامعة سيقوم بتقديم الطلب للسكولرشيب للمنحة، وحاليا الجامعة تقوم باعتمادها لجميع الطلاب المسجلين. المبلغ بالضبط هو 4100 رينجت، ما يعادل تقريبا $1000 أمريكي. طيب البعض سيسأل متى تبدأ الدراسة في جامعة يونيتن؟ جامعة يونيتن إن شاء الله ستبدأ الدراسة في شهر 6 القادم، عندنا جون إنتيك. تمام؟ والتقديم لا يزال ساري ومفتوح للجون إنتيك من الآن حتى 14 ماي إن شاء الله. تمام؟ الراغبين في التقديم يتواصلوا معنا عبر أرقامنا الموضحة في الصفحات أو بكتابة سؤال الآن للرغبة في التقديم، وسيتم إبلاغكم بطريقة التقديم إن شاء الله وتهيئة الملف واستقبالكم في المطار. شركة باينور تقدم خدمات متكاملة لتسهيل إجراءات الطالب من وقت الاستشارة إلى وقت التحاقه بالجامعة وبدء محاضراته إن شاء الله. بعد جون إنتيك، بعد الإنتيك الترم الذي سيبدأ في شهر 6، في ترم آخر سيبدأ إن شاء الله في شهر نوفمبر اللي هو شهر 11. تمام؟ بحيث إنه الطالب اللي لسه نتائجه مش جاهزة على شهر 6 ممكن يتواصل معنا ويبدأ دراسته في شهر 11 إن شاء الله. طيب الآن نتكلم على الفيزا، ناخذ فكرة عن رسوم الجامعة. الطالب لما يتواصل بالجامعة ويبدأ بالتسجيل يتم تقسيم الرسوم إلى رسوم إدارية اللي هي رسوم الفيزا ورسوم التسجيل، ورسوم دراسية.
دكتور إيهاب، جاهز معنا انك تشارك الرسوم ولا اكمل فيها انا؟ كيف تحب؟ لا، مع حضرتك تحت امرك. جاهز؟ جاهز ان شاء الله. تفضل تفضل. ماشي، اديني الشير بعد اذنك. حاضر تفضل. السلام عليكم يا فندم. زي ما احنا عودناكم في شركة بيانير، احنا عندنا جداول لكل الجامعات تقريبا، وبنجيب لكم الأسعار من البداية للنهاية إن شاء الله. الرسوم الدراسية في الجامعة بتنقسم لثلاث رسوم. هي رسوم الفيزا الدراسية، ودي بتكون في حدود 3150 رينجت ماليزي، يعني ما يوازي $800 تقريبا. ودي بتبقى مقسمة لجزئين، جزء بيروح للجامعة وجزء بيروح للاي ام جي اس، والطالب ممكن يدفعهم مباشرة للجامعة أو ممكن يدفعهم لنا وإحنا نعمل لهم سيبريت، جزء للاي ام جي اس وجزء للجامعة إن شاء الله. ثم بعد كده الطالب، ميزة الجامعة دي إنها سهلة في الأقساط الدراسية، سهلة في الأقساط الدراسية. ودي حتة لازم نشرحها بتفصيل عشان أولياء الأمور اللي أولادهم موجودين في الجامعة بالفعل، أو اللي أولادهم إن شاء الله يخشوا بعد كده. أنت لما تيجي تسجل في الجامعة فقط بتدفع 6600 رينجت، اللي هو رسوم الدوبزت 300 رينجت، و6300 رينجت دي رسوم التسجيل في الجامعة. ورسوم التسجيل في الجامعة دي بتدفع مرة واحدة فقط سنويا. رسوم التسجيل في الجامعة بتدفع مرة واحدة فقط سنويا. ثم بعد ذلك بتدفع بقى الأقساط السنوية أو الرسوم الدراسية نفسها على 3 دفعات. الجامعة فيها 3 سمستر، فيها 2 لونج سمستر وواحد شورت سمستر. 2 لونج سمستر، واحد شورت سمستر. ناس كتير بيقولوا لنا احنا هندفع قد ايه كل سمستر؟ كل سمستر بيدفع على حسب الكريدت اور. بمعنى اللي هياخد ابنه 10 ساعات كريدت اور غير اللي هياخد 12 ساعة، غير اللي هياخد 20 ساعة، غير اللي هياخد 15 ساعة، وهكذا. الموضوع كريدت اور هو عبارة عن كل مادة بيبقى لها أهمية نسبية في الدراسة في كل ترم، وكل مادة على حسب الأهمية النسبية بتاعتها بيتقاس لها في قانون الجامعة أو في الأنظمة بتاعت الجامعة عدد كريدت اور معين. في مواد بيبقى 6 كريدت اور، في مواد 3 كريدت اور، في مواد 5، وهكذا. فعلى حسب عدد الكريدت اور دي بيتحدد للطالب الرسوم الدراسية. والطالب بيدفع الرسوم الدراسية حوالي في السنة 19500 للهندسة، والاي تي حوالي 20330، والايكونوميك 19000، وهكذا. فاحنا في جدول موجود ان شاء الله، تواصلوا بينا على ارقامنا، ان شاء الله نبعت لكم الجداول دي بالتفصيل. في فقط حاجه اسمها لايبراري وستودنت اكتيفيتيز، تقريبا في الترم بيكون 780 رينجت ماليزي. فتقريبا توتال الهندسه مثلا في الجامعه حوالي 85000 رينجت ماليزي، يعني ما يوازي $20000 على ال4 سنوات. طبعا اي تي هيكون ارخص من كده، حوالي $16000، وهكذا يعني. فدي كده الرسوم الدراسيه. ولكن اللي حابب اكد عليه مره واثنين وثلاثه، ان الرسوم بتدفع على 3 مرات. اول مره في نهايه او في نص اول ترم، ثم في نص الترم الثاني، في نص الترم الثالث، وهكذا. وبتدفع على اساس الكريدت اور، لكن ما بتدفعش مره واحده ان شاء الله. اتفضل يا استاذ. تمام يا دكتور، شكرا جزيلا. طيب، مثل ما تفضل الدكتور وذكر نبذة سريعة عن التخصصات، لكن أنا حابب أضيف بس إنه المتوسط الدراسي للرسوم الدراسية في الجامعة هي حدود $5000 سنويا، بما عدا السنة الأولى بيكون فيها زيادة بسيطة لرسوم التسجيل ورسوم الفيزا، لكن المتوسط غالبا هو $5000 بالنسبة للبكالوريوس. بالنسبة للماجستير متوسط سنوي أو $4000 تقريبا سنويا. لا، إجمالي أيوة نعم، حدود $4000 سنويا. تمام. والجامعة تقدم التخصصات الدراسات العليا سواء للماجستير أو للدكتوراه بنظامين مختلفين، سواء بنظام البحث أو بنظام المواد. بالإضافة إلى أن الجامعة تقدم إمكانية دراسة اللغة الإنجليزية داخل الجامعة للطلاب الذي لسه مش عندهم آيلتس. يعني معروف إنه جميع الجامعات الماليزية بما فيهم جامعة يونيتن تطلب من الطالب إنه يكون عنده درجة الآيلتس
بين 5 إلى 5.5 إلى 6 بحسب التخصص. غالبا في جامعة نيوتن المطلوب في الآيلتس هو 5 للبكالوريوس، بس في حال انه الطالب ما فيش عنده مستوى اللغه المطلوب ممكن انه يسجل داخل معهد اللغه الموجود بالجامعه لحد لما يتحصل على الايلتس، بعد كده يبدا بدراسه البكالوريوس ان شاء الله. ايضا من مميزات الجامعه انها تقدم سكن داخلي هوستلتيز، وننصح بالاطلاع على السكن الداخلي لجامعه يونيتن لانه سكن نظيف وسكن مرتب، وميزته انه داخل الجامعه يعني الطالب مش حيكون محتاج انه ياخذ مواصلات من برا الجامعه للوصول الى محاضراته، وانما يتنقل من داخل الجامعه في حال السكن. تختلف الرسوم للسكن داخل الجامعه، فاذا كان الطالب مثلا حيسكن بسكن داخلي، السكن الداخلي عفوا او يعني سكن، هو اكيد كلها سكن داخلي، لكن اذا كان السكن سنجل لشخص واحد حيكلف حدود 670 رينجت ماليزي، يعني قرابه 160 دولار في الشهر. تمام. والاسعار تقل كل ما الطالب نزل بمستوى الغرفه الى ان تصل الى 100 دولار في الشهر. غرف يشترك فيها عده اشخاص في السكن، فيعني يعتبر اسعارها جيده، وتقدم تنوع الاسعار في فاريتي في الاسعار، بحيث انه الطالب يختار الغرفه المناسبه له من حيث نوع الغرفه ومن حيث سعرها. واضح هنا بعض الصور للسكن. تقريبا انتهينا من معظم المعلومات الخاصة بالجامعة، والآن أعطي الميكروفون للدكتور إيهاب عشان يكمل هو الأستاذ عبد الرحمن من الجامعة ويعطينا تجربته. المايك عندكم وتحياتي. متشكرين جدا يا باشمهندس عمرو، وان شاء الله زي ما عودنا يعني جمهورنا اللي احنا بنجيب يعني طالب اوريدي يسجل في الجامعه ورائد من رواد الجامعه، ولن نجد افضل من المهندس عبد الرحمن يكون معانا النهارده. مهندس عبد الرحمن هو مهندس ميكانيكا في فرقه تانية ان شاء الله، وهيعرفنا على نفسه ويقول لنا كل شيء عنه، ولكن حابين ناكد ان يعني ان شاء الله يعني الفتره الجايه هنحاول نعمل لقاءات داخل الجامعه مع الطلاب، وننقل لكم نبض الطلاب ان شاء الله، ونحاول نصور فيديوهات داخل الجامعه نفسها والفاسيلتيز والمعامل والانشطه وكل شيء ان شاء الله ودراسه وكده. فيعني مرحبا يا باشمهندس عبد الرحمن، كيف الاخبار؟ السلام عليكم يا دكتور، كيف الحال؟ ازيك يا فندم، ايه اخبارك؟ عامل ايه؟ وحشتنا كتير. الله وياكم دكتور. مهندس عبد الرحمن لسه كان في رحله سريعه لمصر، بيجدد باسبور ولسه راجع حالا، فالحمد لله على السلامه يا باشمهندس. الله يسلمك يا دكتور. نورت ماليزيا والله. نورك والله. عرفنا على نفسك يا عبد الرحمن، قول لنا مين عبد الرحمن؟ عبد الرحمن محمد حامد، بدرس في نيوتن هندسة مدني سيفل انجينيرينج، ودلوقتي أنا إن شاء الله أخلص آخر سمستر في تانية بإذن الله، والحمد لله يعني دي تعريفة بسيطة يعني عني في الجامعة. والله يعني أنا شخصيا بعتبر عبد الرحمن من الناس الجميلة اللي قابلتها في حياتي، وبعتبره يعني أخويا صغير، لأنه فعلا من الشباب المجتهد، يعني مجتهد بمعنى الكلمة ومتفوق في دراسته ما شاء الله. فقول لنا عبد الرحمن، أنت ليه اخترت هندسة مدني؟ يعني إحنا كل يوم بنجيب حد من تخصص معين عشان نعرف الناس بالتخصصات وإيه الميزة في التخصص يعني. والله أنا كنت اخترت هندسة مدني عشان من زمان يعني كنت حابب إن أنا أستكشف أكتر في إزاي المباني بتتبني والهندسة المدنية بشكل عام. برضه يعني أنا بحب الشغل اللي بيكون اوت دورز دايما، يعني ما بحبش اللي هو الشغل اندورز كتير يعني. فالهندسة المدنية تقريبا يعني عشان ما أكونش غلطان هي الهندسة الوحيدة اللي أغلب شغلها 90% من شغلها بيكون برا. فبرضه الحمد لله يعني ربنا وفقني في الاختيار بتاعي، والحمد لله دخلت هندسة مدني إن شاء الله في نص الطريق إن شاء الله، وباقي النص التاني. ربنا ييسر لك الحال يا رب إن شاء الله. طيب يا عبد الرحمن، كلمنا عن الجامعة، يعني ايه الأخبار في الجامعة؟ شايف الجامعة ازاي؟ ايه الحاجة اللي دخلت الجامعة وعجبتك فيها؟ ايه الحاجة اللي انت شايفها مميزة في الجامعة؟ والله هي في حاجات كويسة كتير، بس
اكتر حاجه يعني شدتني ليها معامله الستاف او معامله العاملين في الجامعه اتجاه الطلاب الانترناشونال. هو يعني نقطه كويسه جدا في يونيتن، ان هم بيعاملوا انترناشونال يعني زي الماليزي، وممكن افضل كمان. هو دايما انترناشونال معاملاتهم كتير يعني فيزا ورسوم وكده. اغلب الطلاب الماليزيين في الجامعه بيكون يا جاي منحه من دوله او جاي منحه من مصدر حكومي. فانا برضو الحاجه اللي بتشد انتباهي دايما معامله الستاف، ومعاملتهم فريندلي يعني بين الطلاب الانترناشونال يعني. والله اضيف عليك يا عبد الرحمن، انا حضر لي يعني جالي الشرف ان انا اقابل رئيس الجامعه شخصيا، وكان حد جميل جدا، وكان حد يعني حسسك ان انت يعني اخوه صغير او صاحبه كده قاعد معاه. يعني رئيس الجامعه ما شاء الله يعني حاجه تقيله. الجامعه دي من الجامعات الكبيره جدا في ماليزيا، ورئيس الجامعه هنا يعني بدرجه وزير مثلا ولا حاجه. لكن فعلا حسيت فيه ما فيش نوع من انواع التكبر، ما فيش نوع من انواع اللي احنا بنشوفه في بعض الدول او كده، لكن فعلا تلاقيته فريندلي. انا باكد المعلومه دي معاك يعني. طيب الحرم الجامعي شايفه ازاي؟ يعني اكيد ان انا فاكر ان انت كنت دخلت وكان لسه في دراسه داخل الجامعه والفاسيلتيز كان موجوده وكده. هو الحرم الجامعي يعتبر كبير نوعا ما، في كل الفاسيلتيز اللي أي جامعة تكون موجود فيها الحاجات ديت. يونيتن يعني حجمها مقارنة بالجامعات اللي في ماليزيا كويس جدا. وهي جامعة يعني بتشد من يعني من بطرجاية إلى بانجي، وبرضه مساحتها كبيرة جدا. فالفاسيلتيز في الجامعة كويسة، وحجم الجامعة كويس جدا. واللي يجي يعني إن شاء الله يحسن حظه يعني إن هو يجي يونت يستكشفها بإذن الله. يعني الكلام ما بيشرحش كتير، الرؤية اللي بتشرح. طب بالنسبه للمعامل، انت حضرت حاجه في المعامل ولا يعني كورونا كان داخل عليك؟ ايوه يعني ما هو انا حضرتك سالتني على حجم الجامعه والحرم، دلوقتي يعني هقول فاسيلتيز الجامعه. الجامعه مم. طبعا فيها معامل كل بتكلم عن كليه الهندسه. فيها لكل فرع في كليه الهندسه ليها معمل كبير جدا، يعتبر يعني حجم كبير مقارنه بالجامعات التانيه. كمثلا لو الجامعه تشتهر بالهندسه الكهربائيه، فمعمل الهندسه الكهربائيه من اكبر المعامل في الجامعه يعني، مقارنه بالهندسه الميكانيكا والهندسه المدني. يعتبر برضو في الحجم كبير. لكن الكهرباء انه طبعا هي جامعه شركه الكهرباء المركزيه هنا، فمهتمين جدا بتخصص الكهرباء جدا يعني، ومتفرع جدا في كل التفرقات يعني. وكمان بالنسبه للاي تي او الاي سي تي او السايبر سيكيورتي، في معامل كبيره جدا. في كليه خاصه بيهم، انه دايما الهندسه هي كليه واحده، اما السايبر سيكيورتي عندهم كليه السايبر سيكيورتي وكليه الاي تي، فمش اسمها الاي تي بس يعني، متفرعين كل واحده لها كيانها لوحدها يعني. المعامل فيها فاسيلتيز كويسه جدا وكبيره. وبرضه في السبورت ارينا او المكان الرياضي بتاع الجامعه، في ملاعب كتير جدا، وفي مسبح اولمبي في الجامعه. والجامعة المساحات الخضراء فيها كبيرة جدا. والمكان مكتب الإدارة، في مكتبين، في واحد بتاع الإدارة بس، وفي واحد بتاع المعاملات اللي هي الطلابية، اللي اسمه يعني سنتر بتاع طلاب وكده. بس في حاجة اسمها ستودنت مول برضو، دي حاجة فيها مكاتب اتحاد الطلبة في الجامعة، وفيها مكاتب وفيها مطاعم وفيها محلات بتبيع كتب الدراسية للطلاب يعني. فإنه دايما يعني أنا مثلا لما في مادة بيجي يقول لك اشتري الكتاب بتاع المادة، فبتروح تشتريه من المكتبة اللي هي ستودنت مول. فالجامعة جميلة جدا، وما أقدرش أنا أوصفها بالكلام يعني، بس أنا عملت اللي أقدر عليه يعني، وإذا في أي حد عنده استفسار. طب انا عارف يا عبد الرحمن ان انت ليك تجربه ما شاء الله بتعدي 10 سنين في ماليزيا او 7 سنين تقريبا في ماليزيا. فيعني لو حابب تنصح اي طالب جديد لسه جاي، يعني عندنا في سؤال جاي لنا، يعني حد او ام خايفه على ابنها او بنتها يجوا ماليزيا لوحدهم وهم عندهم 17 او 18 سنه،
فحابب تنصحهم بايه؟ يعني يخلي بالهم من ايه؟ ايه المميز؟ هل الموضوع يعني في قلق لطالب يجي صغير في سنه او حاجه كده، ولا ايه الوضع؟ في يونيتن ولا في ماليزيا بشكل عام؟ في يونتن يعني، على سبيل المثال، على سبيل الخصوص في ماليزيا بصفه عامه يعني. هو هو الطالب لما بيجي هدفه الاول هو الدراسه يعني. نعم. في حاجات تانية بتكون ديت جانبيه، لكن الهدف الاول دراسه، فلازم الطالب يجي مهيئ نفسه كامله، يعني ان هو يجي يركز في دراسته ويركز في اللي هو جاي يعمله. خلاص، وديت يعني مهله 4 سنين يخلصها ويعمل اللي عليه ويرجع تاني. التخوف والكلام ده يعني المفروض يعني يكون في استئمان للطالب نفسه يعني، وهو برضه يكون عارف هدفه وعارف هو جاي يعمل ايه وجاي يعني ما والمقصود الحته الامنيه، يعني الحته الامنيه في يونتن، في خوف على الطلاب في اللي هم وجودهم لوحدهم. في يونيتن الجامعة بتقفل بواباتها الساعة 12 بالليل، عشان الطلاب اللي ساكنين جوه الجامعة يكون في تحكم فيهم أكتر، يعني أنت رايح فين جاي منين، واحد راجع متأخر كذا. فالجامعة عليها سور وعليها سكيورتي في كل حتة. وكمان برضو في زي كود كده قبل ما تطلع، في لازم تعبي جوجل فورم إذا أنت عايز تطلع بره الجامعة عشان يعرفوا أنت رحت فين أو طالب طريقة أو كذا. فمن الناحية الأمنية كويسة جدا في الجامعة. وحاليا في كورونا برضو مشددين أكتر، يعني عشان برضو الصحة والأمان دلوقتي. يعني الأول كان الأمان بس، دلوقتي الصحة والأمان. فأنا يعني إذا الطالب اللي هو سأل السؤال ده حابب يجي يونيتن، فالأهل يعني ما يقلوش عليه، هو يتوكل على الله يعني. ان شاء الله يعني. مشرف يعني، شرفت بيك جدا وفخور بيك جدا يا عبد الرحمن، وان شاء الله نشوفك قريب بعد عودتك بالسلامه لماليزيا. نكمل البرنامج بتاعنا، وبنقول ويلكم مستر ادرين، يعني شرفتنا ونورتنا. معاك يا باشمهندس عمرو في فقره الكيو ان اي ان شاء الله. شكرا. Hello, Mr. Adrian. Hello, Welcome. everyone. Thank you for joining us today. Yeah. You can have your say now, and then we'll go with the Q&As. Oh, okay. Can I have a quick one for the presentation has been presented by you all? Yes, Yeah, correct. Okay. So, Yeah. hello everyone. I'm from Unita. I'm so sorry because just now I have some other appointments. So, Alhamdulillah that I'm able to make it, because I thought that I unable to make it, but I think it's a God bless that I have an opportunity to meet you guys. So, I believe that you all know well about Unitan, especially in Saudi market and Middle East market. So I'm here to actually ready to answer your question. Let's say, for example, you want to ask about the university program. Like example, if let's say you are go for master and PhD, you want to know about how to do a research proposal, or maybe you want to know about our full coursework, how it's going to be conducted. Okay, these all things I'm going to explain to you, and also environment and so on. Yeah. So how are we going to start with the Q&A? Yeah. Don't worry, we have many Q&A. Don't worry. No worry, it's okay. we have plenty of them. Yep. All right. طبعا الاستاذ ادرين هو من مكتب الطلاب الدوليين في الجامعه، وهو يعني جاهز للاجابه عن الاسئله. كان المفروض هو ينضم. دكتور ايضا في جامعه عمرو، يعني هو دكتور محاضر في الجامعه محاضر أيضاً. في الجامعه ما شاء الله. صحيح، ايوه، ويعتذر عن التاخير، يعني خارج عن الاراده. الحمد لله لحق بنا، والان سنبدا فقره الاجابه عن الاسئله. Okay, Dr. Adrian, the first question we have is approved and accredited in both Egypt and Saudi Arabia? Yes. For example, our bachelor program are all recognized by the Saudi. Okay. Probably the programs for the Middle Eastern students shouldn't be a problem, because Unitan has been about 20, since 1997 until now. I think it's probably about 21 or 22 years for this education industry. And we have our first international students. I mean, the first batch is majority from Middle Eastern. Yeah. So so don't worry about the recognitions and so on. With our certificates are well recognized. It's not only for the Middle Eastern and Southeast Asia, but it's also all around the world. Yeah. So the last thing is actually our engineering program. Yeah. So before this, I would just like introduce myself in the sense of, for me, actually, I'm also the academic staff, but it's more into computer science.
So my specialization is more into like e-commerce, e-marketing, and so on. Yeah. So if let's say that there is a student want to go for this kind of area, you want to know about this area, I'm happy to share more on that. Yeah. All right, thank you. اوكي السؤال كان عن اعتمادية الجامعة في السعودية وفي دولة مصر العربية، والإجابة إنه الجامعة معتمدة في كلا الدولتين بدون أي مشكلة. تمام. وأيضا الدكتور حب يعرف نفسه، الدكتور إدرين، إنه أيضا هو من كلية الكمبيوتر ساينس، من كلية علوم الحاسبات. فإذا كان في أي أسئلة متعلقة بعلوم الحاسبات مرحب بها وسيتم الإجابة عنها أيضا. Okay, the next question we have, what's the percentage of Arabian students in the university? What do you mean? The percentage of Arab students. Percentage, within the performance of the academics? No. The number of Arab students inside the university. Of percentage. Okay. So Yes. far we have probably about 1,000 plus international students. Among that, I can say that about 70 to 80% are Middle Eastern students. Yeah. We are actually the university have the most international students population weightage. Yeah. All right. Yeah, the reason why, because I'm so sorry. The reason why, because UNITAN also one of the how to say, we are following also how to say Sharia compliance, and also we have our own mosque. Actually, for every Friday prayers, for our staff and also our students are able to go to UNITAN Mosque to perform their Friday prayers. And then for those who want to learn more about the how to say Quran and also Arabic and so on, they every day the night class they have is called Ustad. In Arab also called Ustad. Yes, correct. Yeah, correct. They Ustad, Yes. and also Ustazah is going to give like the lessons, moral lessons, this and so on, Islamic lessons. So this is actually a very good I can say that it's like a Muslim friendly university. Yeah. Right. Thank you very much. السؤال كان عن عدد الطلاب العرب في الجامعة. فكانت إنه الكثير من الطلاب الدوليين هم طلاب عرب وطلاب مسلمين، والجامعة يعني هي جامعة شريعة compliant، يعني تتل لامتثالات الشريعة الإسلامية. يوجد بها مسجد في منتصف الجامعة، مسجد كبير جدا. Yep. نعم. It is not the strict one Sharia compliance. It's like we are practicing the Sharia compliance on the process, the services and so on. Yeah. Great. يعني إنه يتم تطبيق الشريعة الإسلامية في المعاملات، في إجراءات الجامعة من ناحية النزاهة. وليس المعنى إنه فيها يعني نوع مثلا من التثقيل على الطلاب، لا أبدا. الجامعة فيها نوع من الحرية أيضا للطلاب، لكن يعني لتطمين الأهالي إنه يوجد مسجد كبير بالجامعة والبيئة إسلامية، فما في خوف من ناحية الأخلاقيات الخاصة بالطلاب. All right, sir. Next question is, do you have any collaborations with international universities from some other countries in the world? Yes. Actually, our partner university, we have most about 20 to 30 countries. And each of the country, like for example, in Saudi, we have, I can't remember the university that has at least one or two university that's related to how to say electrics, power, how to say electric power, and also electronics field. And also we beside of Middle Eastern, we also have in the western part and the Southeast Asia. Yeah. So that's the reason that for students who take for the how to say bachelor program, they can go through our students exchange program, but there has a certain how to say interview and the process. They can go to our partner university to go for like 1 semester or up to 2 semesters. They call student exchange program, which means they study over there. They no need to pay the tuition fees. So let's say, for example, we go to we say that maybe UK or maybe Canada or so on. So their currency is very high, but don't worry, when they have a student exchange program, which means they are only pay UNITAN fees, but they can have the experience go through the student exchange program. And when they come back, the credit able to transfer. Yeah. Great. And that doesn't mean that they can go there and graduate from the partner university in that country. It's not graduate, but it's a student exchange program. It's like 1 to 2 semesters. But in their transcript or in their special declaration letter, they got mentioned that in this period, these students has been completed the courses in this university for the 1 or 2 semester. Yeah. Great. Let me translate that.
عن شراكات الجامعة مع دول أخرى في جامعات أخرى يعني حول العالم، والإجابة إنه نعم توجد شراكات مع الجامعة مع جامعات أخرى حول العالم، وهي توفر للطلاب ميزة برنامج التبادل الثقافي، إنه الطالب يروح على الدولة الأخرى في الجامعة الأخرى يدرس لمدة سمستر واحد، ترم واحد أو ترمين، ويرجع بعد ذلك يكمل دراسته في يونيتين. طبعا الشيء هذا مش متاح على المطلق، وإنما الطالب لازم يعمل نوع من الانترفيو، من المقابلة، ويتم اختيار الطلاب بناء على سجلهم الأكاديمي وتميزهم، ويتم اختيار الطلاب المؤهلين لبرنامج التبادل الثقافي. وما في قلق من ناحية الرسوم، إنه يعني راح يدفع رسوم يعني برسوم الدولة الأخرى، هذه كندا وأمريكا وأيا كانت. لا، الجميل في الموضوع إنه الطالب بيدفع نفس رسوم جامعة يونيتن، ويتاح له الدراسة لمدة ترم في الدولة الأخرى. طيب، السؤال الذي بعده، كلمونا عن السكن في جامعة يونيتن. They want to know more about the accommodation in Yunatan. Yep. Can I share screen? I think. Yes, please. See, we'll start the screen. Okay, let me see. This one. I think I will open back this slide, and then this is in my share screen, right? So this is actually the university logo. Okay, and I will go direct to the accommodation. For this part, yeah, this is actually our accommodation. So our accommodation, we are offering, we are the campus style university. So which means in the one big compound, we have a few blocks is actually our accommodations, and then we have our lecture facilities, and then we have like student facilities such like gym room, swimming pool, and so on, all in one. So it is very convenient. And then for international students, normally they no need to worry. If let's say they want to transportation in the campus, we have our shuttle bus where it's free. There's a schedule, so they just wait for the wait at the bus stand, and then they can bring them from one place to another place, because our campus is very big. Yeah, but they can use to walk, because I believe that in Malaysia during all time will be like summer in Saudi. Yeah, it's Right. very hot, especially like 12 o'clock noon. So normally students will not walk, they will actually wait for the bus, or maybe they will call for the taxi. Yeah, they can use a Grab. So in campus, we have for international, it is definitely one person, one room. So there are two types of accommodation for international. One is with AC and one is without AC. Yeah, air conditioned. So you can see here, with AC, we call premium single. It is probably around, I just take it like some sort like $150 to $170 per month. Correct. Yeah, there's 1 month fees. Okay, and then when they want to enter accommodation, they just need the, how to say, their cards, because we are using digital lock sign. It's very advanced. And then when they go in, it's a very simple, like a small house. Yeah, in one house, there are 4 rooms and there are 4 students. Yeah, so each student have 1 room. Yeah, and then they have a common area like this one, you call living hall. In some time during the Maghrib or so on, after their prayers, they can actually to sit there and discuss something, discuss assignments, right. And then they can having like, normally for international students, they won't cook unless there's a female. For male, they will actually to go out and pack food and come back to accommodation, and they will call all their friends, like the neighbors, because the accommodation is very a lot of rooms and house. They will call the neighbors, they come in, whether there is international student or there is a local student, they eat together. Yeah. Wow. Yes, I would like to go to the student life again. Yeah, why not? And then this is actually about the bathroom and also toilets. So they have a heater for those who are scared very cold and so on. They can use heater. If not, they can use a normal. And then this is a bedroom. They have AC, and then they have their own study table and their bedroom. Yeah, you can see our kitchen is actually we have a fridge, but normally we not encourage people using the gas to cook, because it's very dangerous. If let's say a student want to cook in house, they can actually to buy the hot plate or all the light one, yeah, using electricity. Because using the gas is very, how to say, dangerous. That's why it's not allowed from the accommodations officer. Yeah. So all right, yeah. Translate all that and not forget anything. Yeah, correct. طيب، كان السؤال عن السكن في جامعة يونيتن. استفاض في الشرح الدكتور. جميع الطلاب الدوليين متاح لهم انه يسكن لوحده في الغرفة بدون شراكة، شخص واحد في غرفة واحدة.
توزيع الغرف انها عباره عن شقه فيها 4 غرف وبالتالي فيها 4 اشخاص. شايفين انتم المدخل عباره عن ديجيتال لوك سيت، يعني بيدخل بالكرت او ربما يكون فيها رقم سري، ولكن هي في الاخير ديجيتال، ما فيش خوف انه يضيع المفتاح. تمام. وشايفين صوره الصاله، وتكلم الدكتور عن الجو السعيد، يعني لما الطلاب على وقت المغرب بعد ما يخلصوا محاضراتهم ويريحوا ويتعشوا بيتجمعوا من عدة شقق مع بعض، يجلسوا في نفس المكان، إما يتكلموا في أمور حياتهم أو يتكلموا في الأسايمنتس وفي الدراسة وفي غيرها. يعني فيها جو جميل جدا إنه الطالب يسكن مع أقرانه، وهذه نصيحة ننصحها للطلاب، إنه الطالب يكون قريب من الستودنت كوميونتي، من مجتمع الطلاب اللي زيه، عشان ما يفوتش حاجة في الدراسة، يكون مطلع على الأسايمنتس، يكون مطلع على المحاضرات، يكون مطلع على الجديد دائما اللي حاصل، عكس الطلاب الذي أحيانا بيبتعد وينأى بنفسه عن مجتمع الطلاب، بيلاقي نفسه فوت اشياء كثيره في الدراسه، واشياء بعض الاحيان في الاساينمنتس او في المشاريع او غيرها من الانشطه الدراسيه الخاصه بالطلاب. تمام. ايضا في الشريحه اللي بعدها ورانا صوره الحمامات، فيها سخانات، كل حمام فيها سخان. الطباخ الطلاب عاده يعني ممكن يطبخوا بالادوات الكهربائيه وليس بالغاز، يعني تجنبا للمخاطر اللي ترافق الطباخه باستخدام الغاز. تقريبا هذا كل شيء عن السكن. تمام. نتوجه للسؤال التالي. دكتور, we'll go for the next question. You offer a cyber security course. Yep. Our cybersecurity course from here is a 3 years bachelor program. And then for this cybersecurity, for the first year is learning about the basic, how to say, programming. You know about the programming skill like C programming, C++, and then there's Java, there's web programming. Then after they go for the second year, then they will start with the system administrations and also Linux, and starting with the cybersecurity. Like before they learn about the code, they have to learn about the infrastructure. Yeah. So in the third year, they go to more advanced, and also they more focus on their final year projects. For the bachelor students, they are need to go for the final year projects, and then they can graduate. Yeah. اوكي جريت. الاجابه انه نعم، تخصص السايبر سيكيورتي موجود في جامعه يونيتن، ويميز التخصص في جامعه يونيتن عن غيرها من الجامعات، وهذا الكلام بموجب تجارب الطلاب مش فقط من كلام الدكتور، انه الجامعه تبدا معك من الاساسيات. بعض الجامعات ربما لما تركز في الامن السيبراني انها فقط تركز على الامن السيبراني وتاخذ الطالب على اساس انه جاهز في اساسيات الاي تي، لكن الميزه في جامعه يونيتن انها تبدا تاسس الطالب في مجال الاي تي ومجال الكمبيوتر ساينس في السنه الاولى والسنه الثانيه، وبعدها يدخل بعمق من منتصف السنه الثانيه والسنه الثالثه، بحيث انه قد حصل على الاساسيات من البدايه، عكس جامعات اخرى قد يبدا فيها الطالب يجد نفسه انه بدا يعني بداوا معه بمستوى ادفانس على اساس انه فاهم كل شيء، ولم يبداوا معه من البدايه. تمام. السؤال الذي بعده، موقع الجامعه في اي مدينه وموقعها من المطار؟ دكتور, what's the location of the campus and how far from the airport? So for the location, we have 2 campuses in Malaysia. So the main campus is Putrajaya campus. We name it as a campus called Putrajaya. So it is roughly around 45 minutes from the international airport when you arrive, 45 minutes from the airport to the campus. And also from the campus to the Kuala Lumpur city, it will take about 30 to 45 minutes as well. Yeah, that's why it is very convenient. And then normally people want to visit for the KL city. So it is convenient, or maybe it's just beside our university, there is a very big shopping mall. So there's all the needs like entertainment, the food, the grocery. So don't worry about the location. So for the second campus, it's more to the business program, like the bachelor. You want to major in business, will be in the second campus. But second campus is a bit special because it is not in the Kuala Lumpur city. It is far away from Kuala Lumpur city. But this campus, like let's say you want to explore like jungle trekking, the natural, you want to see the beaches, all the naturals, like the how to say the blue sea and so on. And that is one of the attraction over there. So there's 2 different styles. But main campus are more about technical program like engineering, IT, and also postgraduate program. Alright, great. طيب السؤال كان عن موقع الجامعة وموقعها من المطار. موقع الجامعة لديها فرعين، الفرع الرئيسي في مدينة بوتراجايا يبعد عن المطار 45 دقيقة، ويبعد عن قلب العاصمة حدود نصف ساعة أيضا، يعني من أماكن قلب العاصمة وسط المدينة تماما.
لكن حول الجامعة توجد جميع الخدمات الأساسية من السوبر ماركت، من أماكن الترفيه، من الخدمات التي قد يحتاجها الطالب متوفرة جميعا بجوار الجامعة. لكن إذا حب الطالب يغير جو، يطلع على قلب المدينة لغرض معاملة أو لغرض التمشية، يعني خلال نصف ساعة يمكن أنه يتواجد في قلب المدينة. هذا بالنسبة للفرع الأول. الفرع الثاني والفرع الأول هو الفرع الذي يتوفر فيه معظم التخصصات التقنية والهندسية. الفرع الثاني الموجود في مدينة باهانغ هو المتخصص في التخصصات الإدارية والبزنس والمحاسبة بالنسبة للبكالوريوس، وهذا في مدينة باهانغ اللي تتميز بوجود البحر، بوجود الطبيعة الخلابة. فيعني يوجد نوعين أو ستايلين للفروع الجامعية، وكل واحد منهم يحتوي على تخصصات معينة. طيب السؤال الذي بعده. بعد إذنك يا باشمهندس عمرو، في نقطة بس بخصوص السكن. يعني صراحة الفرع الأول على وجه الخصوص، لأن أنا عشت في مدينة بتروجيا فترة كبيرة. المكان ده آمن جدا جدا. المكان نفسه بجوار مول اسمه IOI، وده من أكبر المولات الموجودة في ماليزيا على الإطلاق. يعني مول محترم جدا وكبير جدا جدا. النقطة الثانية إن حتة الوصول لكوالالمبور من الجامعة مش بعيد. في يعني محطة مترو مشهورة هنا اسمها سيردانج، في الباصات بتاع الجامعة بتوديك من المحطة وتطلع من المحطة على كوالالمبور فعلا في فترة صغيرة جدا يعني. فالموضوع مش هيبقى فيه قلق جدا خالص على طلاب في موقع الجامعة إن شاء الله. طيب تمام. عندنا سؤال من الويبينار يقول أنا أم وأريد أرسل أبنائي للدراسة، لكن قلبي كأم متخوف عليهم، عمرهم 17 و 18 سنة. Dr. Adrian, we have a question from a very concerned mother about her children. Okay. They are 18 years old only, like all the other students. Okay. She's really worried about them. Do you think she has a reason to worry about them, or it will be safe for them to join Malaysia at this age? I would just say like la tu kalik. No Wow, worry. la taqlaq. Yes. Why? Because because in Malaysia, one thing is like Malaysia is also a Muslim country. So this is the first point. They say that no worry, la tu kalik. So the second point, why in the campus itself, each student is assigned with the academic advisor. And this academic advisor is actually taking care of the students in a sense of if the students, let's say the son or the daughter have a problem with the academic direction, then the academic advisor will going to, advise them. At the same time, in our student affair, the officer, they also take care of the student in terms of their daily activities in the campus. If let's say the son or daughter is not feeling well, so they can go to the fellow, the accommodation has the officer over there. The officer will bring them to go to the, clinic and so on. And this is actually from the university support team. And the third point is our students. Our student is very friendly. And then our student representative, the student association, international student association, they are actually helping each other. They have their contact. So the student itself also, the senior one, they have owned a car in Malaysia. So they will bring them. If let's say they want to go hospital, clinics, or maybe they want to go to buy grocery, they will do. So this is very convenient. Yeah. So it's لا تقلق. زي ما قال الدكتور لا تقلقي. تمام. الطلاب تمام. من ناحية العمر أنا برضو أضيف تعليق يعني إلى كلام الدكتور. من ناحية العمر كل الطلاب بيوصلوا ماليزيا وأعمارهم 17 و18 و19 سنة. اللي بيوصل عمره 16 كمان. في 16 عندنا كتير. في 16 وفي 16 صحيح اللي بيدخلوا فاونديشن. فهو العمر الطبيعي إنهم يدخلوا ماليزيا. ومن رأيي يعني طبعا تختلف شخصية طالب لطالب آخر، من شاب لشاب آخر، ولكن من رأيي إنه من أهم الحاجات اللي حصلت لي في حياتي إني طلعت أدرس وأنا عمري 18 سنة أو 17 سنة لما طلعت ماليزيا. وتتعلم الاستقلالية، بتعتمد على نفسك، يعني بتكون هذه من أفضل التجارب اللي بترجع تشكر أهلك عليها لاحقا، إنهم خلوك تعتمد على نفسك من بدري وتشد حيلك يعني بنفسك من بدري. الدكتور أيضا علق إنه يعني داخل الجامعة الطلاب في الستودنت أفيرز أوفيسرز، الطلاب يعني أو الموظفين المتخصصين بشؤون الطلاب، لو الطالب عنده أي مشكلة بيروح لهم. لو كانت الموضوع موضوع صحة بياخذوهم على العيادة. لو كان الموضوع يعني كونسيرن على الفيزا أو أي مشكلة أخرى في الدراسة بيتم نصيحته وتوجيهه بالشكل المناسب. أيضا في اتحادات للطلاب، اتحاد الطلاب الانترناشونال، اتحاد الطلاب
الرياضيين، اتحاد الطلاب المهتمين بالميوزك، اتحاد الطلاب المهتمين بنشاط معين. كل هذه الاتحادات بتكون يعني كوميونتي للطلاب، مجتمعات للطلاب انهم يهتموا لبعض وياخذوا بالهم من بعض. بالاضافه انه الطالب حيلاقي طلاب من جاليته، سينيورز سابقين له، اكبر منه في العمر، حيوقفوا، حيكونوا معاه، بعضهم عندهم سيارات لو محتاج انه يروح مشوار او كذا او كذا. فكلنا لقينا هذه المساعده في البدايه، وبعدين قدمنا هذه المساعده للناس اللي ورانا، والدائره بتستمر. فانا من رايي انه ما فيش اي داعي للقلق، لكن يعتمد على شخصيه الطالب نفسه. هل هو جاهز؟ انتم مجهزين انه ان شاء الله يطلع؟ جهزوه وتوكلوا على الله ويطلع، وحيعيش زيه زي اللي غيره ان شاء الله، وحيتعلم انه يعتمد على نفسه، وحتكون تجربه مميزه جدا. اوكي، السؤال الذي يليه: هل متاح منح لتخصصات الماجستير؟ Dr. Adrian, do you offer any scholarships for master students? Yep. Actually, for Unit 10, our tuition fees is actually reasonable. And then on top of that, we are actually having, we call Unit 10 Global Scholarship. So this is actually a special highlight today, in a sense of, if let's say there is any students who want to sign up today, so to our how to say Pioneer Education Services, so they can actually to apply directly, and our partner will actually give us a listing, and then we will actually to set its priority. So this Unit 10 Global Scholarship is actually 1,000 tuition fees rebate. So it is like in 2 semesters. First semester $500, second semester $500. This is actually So, like a this will tuition be fee given rebate. to postgraduate also. Yes, correct. As long as the students, we don't see about result whether it's excellence or just nice or whatsoever. As long as it's accepted by Unit 10 and get the visa and enroll into our intake this year, then they will entitle for this. Yeah, definitely they have a quota, first come first serve. But I open in this webinar, if let's say anyone can able to give a pre-confirmations to our business partner today, then they will actually send us a listing, and we will set it as priority. Yeah, we try our best to push it. Definitely they will join in, and then they will need to do a simple how to say Google form to type it. After they register, they just type the information in Google form, and inshallah they will get for this one. Yeah. Okay, great. Thank you. طيب، بخصوص سؤال المنح، المنح موفرة يعني منحة جزئية بمبلغ $1000 خصم من الرسوم الدراسية، سواء لطلاب الدراسات العليا، الماجستير، البكالوريوس أو الدكتوراه. جميع الطلاب يحصلوا على خصم $1000. بالذات للطلاب الذين سيؤكدوا تسجيلهم اليوم يتواصلوا معنا من خلال تواصل الواتساب أو التيليجرام أو أي قناة من قنوات تواصلنا اللي وصلتوا لنا من خلالها. أكدوا لنا أنكم خلاص إن شاء الله مستعدين، وتضمن لكم الجامعة إن شاء الله الحصول على خصم $1000 من الرسوم الدراسية إن شاء الله. طيب، السؤال الذي يليه: ما هو ترتيب تخصص هندسة الكهرباء في الجامعة؟ Dr. Adrian, what's the ranking of bachelor or what's the ranking of the electrical power major inside the university? Oh, actually, our ranking here, right? In Unit 10 participated a lot of ranking body, what I say, the world recognitions body. Like for example, let me see the slide over here. Yeah, like we have participated on US News and World Report 2021, and that is a result. For engineering, we are #1 in the sense of percentage of highly cited paper among the top 1% most cited paper in engineering. If let's say they want to go for master in engineering, PhD in engineering, this is actually a very good how to say recognition for them. And then for the QS World University ranking, you can see the history from 2016. We first participated was the top 250 to 300, and we used about almost like 5 years, and now become 168. Inshallah, for the next years and the future years, we aim to become a top 150, top 100, and top 50 in the world. Inshallah, this is for Asian university. For the world university, is from the top 700 to 750. Yeah, and then we also have Thai higher education, and these are all the ranking. So frankly speaking, if you're thinking about ranking, no worry about that. But the most important, the question will be asked, after you graduate, are you able to use our certificates to go for seek a job in, let's say, in your mother country or maybe in Malaysia? The answer is yes. If let's say there is an opportunity, why not? Because our certificate is well recognized.
definitely. alright. السؤال كان عن ترتيب تخصص هندسة الكهرباء العالمي بالنسبة للجامعة، والإجابة إنه بشكل عام الهندسة في الجامعة مقيمة رقم 243 على العالم، الهندسة بشكل عام، تمام، وليس هندسة الكهرباء. الجامعة مقيمة رقم 1 في العالم من حيث الاقتباس من الأبحاث الخارجة من الجامعة، رقم 1 في العالم، تمام، أو من ضمن 1% الأعلى في العالم. وهي رقم 3 من الجامعات في ماليزيا، الجامعات الخاصة في ماليزيا، تمام. ذكرنا أيضا أن الجامعة مقيمة رقم 243 على العالم. السؤال الأهم من موضوع الرانكينج، يعني موضوع الرانكينج ما في قلق. هل لما تتخرج من جامعة يونيتن أنت قادر أنك تدرس ماجستير ودكتوراه في أي مكان في العالم أو تقدم على وظيفة في أي شركة عالمية في أي مكان في العالم؟ الإجابة هي definitely yes. الإجابة نعم بكل تأكيد، ما في أي قلق من هذه الناحية. أنتقل إلى السؤال الذي بعده. هل متاح نظام التجسير؟ Do you accept credit transfer at Uniton? Yep. Credit transfer is only able to perform in degree program. Let's say, example, you are in the first year, after completed first year, and then you want to come to Uniton for second year. So we will see about the credit transfer. Definitely, we have the process. You have to ensure that you must have a complete course syllabus that you have studied in your country, the university, together with your result. And with this, you send to us, and we'll do a pre-assessment, and we will tell you that how many credit can be transferred, because our syllabus are how they standardized and approved by the MQA. And then with this syllabus, it's able to be matched with our current ranking. Yeah. So that's why we have our standard syllabus and also the content. So which means maybe you were able to transfer the whole 1 year program, or maybe from this whole 1 year program, you're able to transfer probably like 80% or maybe 90%. Yeah. All right. الإجابة إنه نعم متاح يعني تعديل المواد أو التجسير زي ما جاء صيغة السؤال. يعني الطالب إنه عنده درس بعض المواد في البكالوريوس في دولته وحاب إنه يكمل الدراسة في جامعة يونيتن، نعم ممكن، ولكن بشرط إنه الطالب يقدم وثائق كاملة، يقدم السيلبس اللي هي يعني محتويات المنهج الذي درسه، ويتم أصلا قبوله بناء على شهادة الثانوية العامة. إذا كان مقبول بموجب شهادة الثانوية العامة يتم إعادة تقييم المواد اللي درسها في البكالوريوس في الجامعة الأخرى، وتعديل بعض المواد وخصمها من إجمالي المواد المفروض يدرسها ومن الفترة الدراسية الإجمالية. السؤال اللي بعده، هل معدل 60% مقبول بالجامعة أم لا؟ Do you accept somebody from secondary school with a percentage of 60% applying for computer science? It depends on the certificate. Let's say it is from probably our standard for the let's say you are from Egypt, you are from other MENA country, it is like 70% and above. If it's from Saudi, probably you need that 80%. But you can try to send the syllabus to us. We'll do the assessment and we'll offer the best one. If let's say we would normally send to our academics, if let's say in the borderline, send to academics, they will do a review. If let's say they say, okay, maybe some certain subject you are very strong and some certain subject you are in the bottom line. So in this, they can consider, if let's say every subject also in the bottom line, maybe they will say that why not you study about the foundation first, because they worry that the student are unable to catch up. Yeah, so we will give the best offer, but the main thing is you send us the result, then we try our best to do assessment and give a good offer to the students. All right. Okay. بالنسبة لمعدل القبول بالجامعة مش دائما محدد. الجامعة يعني نقدم الورقة أو شهادة الثانوية لقسم القبول بالجامعة، والقسم ينظر في الشهادة وينظر في المواد. ربما أن الطالب قوي في بعض المواد وضعيف في بعض المواد، يتم إعادة تقييمها ويعني ينظر في العرض الأفضل الذي يمكن تقديمه للطالب. ربما يتم قبوله وربما ينصحوه بأنه يدرس سنة تحضيرية وبعد كذا يكمل في البكالوريوس، فيتم تقديمها حالة بحالة، ويستحسن أن الطالب يقدم أوراقه لنا ونعرضها على قسم القبول ويتم الرد عليه في وقتها. طيب السؤال الذي بعده، can we get halal food easily around the campus? Of course, definitely. Yes. Yeah. ما فيش مشكلة بالنسبة لهذا الموضوع. موضوع الأكل الحلال في ماليزيا، الأكل الأصل في ماليزيا إنه حلال ومتوفر، وبالذات داخل الجامعة، سواء داخل الجامعة أو خارج الجامعة. الأكل الحلال هو الأصل دائما، كأنك في أي دولة عربية،
ونادرا جدا ما تلاقي أكل يقدم أكل غير حلال. تمام. Wow, we have a very good question here, Dr. Adrian. Malaysians open to build relationships with foreigners? Friendship relationships. Why not? Yes. From my experience, I would say yes, Malaysian people are very friendly. Yeah. Well, I can say that it's like kun faya kun. Wow. Yeah. And then we are definitely, the answer is yes. All the Malaysians are very friendly, and you can see very nice and helping people, the friends. Like let's say maybe some works you don't really understand, they can spend the time to explain to you until you understand the theory. Yeah. Correct. True. السؤال كان هل الماليزيين يعني مقبلين على فتح علاقات صداقة مع الأجانب؟ الإجابة بأمانة إنه الماليزيين ودودين جدا، طيبين جدا. مش دائما بتدخل معه في علاقة يعني في العمق انك تتخذ منه صديق العمر، ولكن هم ودودين بشكل عام. يعني ما يعرفك هو الاصل غالبا سيكون ودود. كطالب مساعد يعني في الجامعة زميلك بتلاقيه يتساعد معك في البداية لانك انت غريب، بيدلك كيف تعمل الشيء الفلاني، فين تجد الشيء الفلاني، كيف يعني المادة هذه من فين تجي لها. هذا من واقع تجربتنا كطلاب سابقين داخل الجامعات الماليزية. What are the criteria to get a scholarship at the university? I think we have answered that, but please repeat the answer. The criteria is now you just send your pre-confirmation to Pioneer Education Services, and they will ask you to get your documents and also your confirmations. Then they will send the list to us. Inshallah, you will get it. Yeah. Okay, as long as you get our offer letter, you get enrolled to Unitan, you will get it. Inshallah. Okay. السؤال كان ايش معايير التقديم على منحه في الجامعه، واحنا ذكرنا انه المنحه هي مبلغ $1000 يتم خصمها من الرسوم، وحاليا الموضوع مفتوح لكل الطلاب اللي سيقدموا من خلال الويبينار هذا. الطلاب اللي سيأكدوا تقديمهم سيحصلوا على هذا الخصم الخاص $1000 لجميع الطلاب. السؤال اللي بعده، هل الدراسه داخل الجامعه بدأت ام تزال اونلاين حتى الان؟ Have you started face-to-face classes or is it still online until now? So far right now we still consider online because the pandemic is still there, but even that is going to be stable because we don't want to take risks. So the student is allowed to come to Malaysia, but they follow the SOP. Once their visa getting about 70% is approved, then they need to follow a certain new SOP, which means before they travel, they have to prepare the documents, the accommodation confirmations, the flight tickets, and then they have to seek for the approval from the immigrations. So once immigration is approved with the approval, you can travel to Malaysia. So when you come to Malaysia, you go for like quarantine, and then after that, after quarantine you come to the campus, and then you will direct to the accommodation, and in the accommodation there is a free Wi-Fi, so you can start with your online learning. Okay, and then probably we aim by end of this year or maybe by the new semester we can fully face-to-face. But there is some certain classes they have a face-to-face, like some certain like let's say business classes, or maybe there is some like programmings that is not required physically in the lab, so they no need. Yeah, but technical like engineering, some classes they must go to the lab, so that one they can face-to-face. Yes, they have started attending face-to-face. Yes, but overall is online, still online. Yeah. Okay, great. الإجابة عن السؤال كان هل الدراسة بدأت ولا لا تزال أونلاين؟ يعني فيس تو فيس بدأت بشكل حضور داخل الجامعة أم لا؟ الإجابة إنه حتى الآن لا تزال الدراسة بشكل عام أونلاين عن بعد، إلا لبعض المحاضرات التي تحتاج تواجد الطلاب داخل المعامل يتم حضورها يعني وجها لوجه داخل الجامعة، لكن الأصل في الدراسة أنها لا تزال أونلاين. هل سمح للطلاب بالدخول إلى ماليزيا؟ نعم، الطالب الأجنبي الآن يقدم وبعد كده يحصل على فيزا أو موافقة الفيزا بالدخول إلى ماليزيا، وبالفعل يدخل ويبدأ يبدأ بالدراسة من داخل ماليزيا. بعض المحاضرات سيحضرها من داخل غرفته أونلاين، والمعامل سيحضرها وجها لوجه داخل الجامعة. All right, we have a question. How many subjects do you require from A-level students to join a bachelor degree? Probably we will see about what program they are applying. For example, if let's say they apply for engineering program, there are few subjects we are actually looking. For example, the MX, mathematics,
how to say, the physics, chemistry. Yeah, these are the science subject we are looking for. Yeah. But for A-level students, they are required 2 A-levels, right? 2 subjects. Yes, among these there's 2 subjects, but we were looking about this. If go for engineering, the mathematics, the MX and sorry, the mathematics and also physics and chemistry is a must. Yeah. So 3 subjects or 2 subjects? If let's say it's engineering, is 3 subjects as a minimum. Okay. Yeah. Computer. Because we look about, how to say, we look about the science subjects. For computer, probably also about 2. If let's say they go for A-level, right? Normally, they have 2 ways. One is like they will submit both A-level and O-level. So for the A-level, they need to pass. I think the main thing is mathematics first, and also 1 science subjects. There's getting a credit. Then they will look at the O-level. Just like I mentioned, the 3 subjects, the MX, physics, and also mathematics must be credit, C and above. Okay, all right. Yeah. All right. اوكي، السؤال كان عن طلاب الشهاده البريطانيه يحتاجوا كم ماده عشان يدخلوا للبكالوريوس، والاجابه هي غالبا 3 مواد بتقدير سي، هذا للهندسه، لكن الكمبيوتر ساينس ربما تكون 2 مادتين فقط. ولا ننسى انه الطالب يعني عشان يدخل لما يخلص او ليفل ويحابب انه يدخل فاونديشن بدل ما يروح على الاي ليفل، فاونديشن في الجامعه، وبعد كده بعد سنه الفاونديشن يبدا بالبكالوريوس. مطلوب منه 5 مواد سي في الاو ليفل يخلصها، يدخل فاونديشن لمده سنه داخل الجامعه، وبعدين يبدا بالبكالوريوس. We have a question. The result will appear in August. Can I apply and study with the university this year? Our intake is actually September, but based on my experience, based on to see that last year, a year before last year, normally we will do extension. This one we cannot say first, but normally, inshallah, we'll do extension within by October or November. Yeah, because normally we are trying to see about, because during a pandemic, there are some result release delay. There are some actually remain the same. So with this, we're trying to fit to all the different exam results. So we still go to the original plan, which means September intake as our considered last intake. But this September intake maybe will be having a long intake, which means the September they will start enroll. Okay, once they get result, they start enroll. And for those who are late, maybe they'll give exemption until the October or November. Yeah. If let's say after November also they unable to get the visa or unable to get the result, the next intake is actually very fast, January, end of January. Okay, great. طيب yeah, sorry, but for the master program and PhD program, if it's in full research, it's anytime in the year. Yeah. Great. طيب السؤال كان يقول عن طالب نتيجته حتظهر في شهر أغسطس، هل يقدر يلحق بالجامعة هذه السنة؟ والإجابة إنه إذا النتيجة تظهر في شهر أغسطس، الجامعة عادة تبدأ الترم في شهر 9، لكن دائما يتم التمديد إلى شهر 10 وشهر 11. فإحنا مش متأكدين عن الوضع هذه السنة، ولكن الوضع في السنة الماضية كان تم التمديد، وبالتالي لما النتيجة تظهر يتواصل معنا إن شاء الله. غالبا ممكن نلحق لك مقعد على شهر 10 أو شهر 11، لكن في أسوأ الأحوال إنه ما تم التمديد، النكست انتيك الترم المقبل سيكون في يناير 2022، والفترة قريبة مش بعيدة، يعني يمكن الطالب ينتظر شوية ويدخل على يناير 2022 إن شاء الله. السؤال اللي بعده، هل تخصصات الهندسة تابعة لاتفاقية واشنطن أكورد؟ نعم، جاوبنا السؤال هذا وقلنا أنها تتبع واشنطن أكورد، ما فيش مشكلة. هل مطلوب نسبة معينة في الفاونديشن تؤهلني لبرامج البكالوريوس بالجامعة؟ After completing the foundation year, what's the GPA required in order for them to join the bachelor degree? 2.0. Yeah, don't worry, they don't have anyone that is below 2.0. Inshallah. Sure. As long as you go for final exam, you do your assessment, inshallah 2.0 is very easy. Yeah. Alright, great. السؤال كان على الطالب اللي بيدخل على الفاونديشن، السؤال جانا من التليجرام. الطالب اللي حيدخل على الفاونديشن هل مطلوب منه نتيجة معينة عشان بعد كده يقدر يكمل البكالوريوس؟ الإجابة إنه مطلوب منه النجاح فقط، 2 من 4. طالما انك تحضر محاضراتك وتقوم بالوظائف المطلوبه منك الاساينمنتس، فانت اكيد انك حتنجح ان شاء الله وتجيب 2.0، ما فيش قلق من هذه الناحيه. طيب عندنا سؤال جاي من داخل الويبينار. What is the band of IELTS required for master degree? Yeah, I think I replied. The master and PhD program is 6.0. Yeah.
6.0. طيب السؤال كان عن نسبة الآيلتس المطلوبة لطلاب الدراسة العليا الماجستير والدكتوراه، والإجابة هي درجة 6 لطلاب الماجستير وطلاب الدكتوراه. متطلب for bachelor degree. جاوبنا عليه. Okay, for bachelor, right? It's based on the program, like engineering, computer science, technical program are 5.0. So the business program are 5.5. اوكي. بالنسبه لطلاب البكالوريوس الايلتس المطلوب للتخصصات الهندسيه والعلوم الحاسوب والتقنيه 5. اما طلاب البزنس مطلوب منهم 5.5 في الايلتس. 5 5 is 5. 5.0. كم مصروفات معهد اللغه التابع للجامعه؟ What are the fees for the English preparatory program? Okay, for the fees, right, they have 2 types. If let's say they go for foundation and then they don't have English requirement, so don't worry, they can go to our foundation. At the same time, they will go for the, how to say, English test. We'll test the level. If let's say he can pass the test, then they can direct go to foundation without any English. Okay, what if they didn't pass the test? They will go for, we call intensive, they go for English short course. And this English short course is embedded English class. It is together with the foundation program. Yeah. So this course is probably about 4,664. This is actually for foundation. If let's say they direct go for master, PhD, and bachelor, if let's say they don't have IELTS or TOEFL, what they do is they have to pay, they have to go through the intensive English program. Yeah, this intensive English program is 5,600 ringgit. So same thing, they will go, they once they enroll, they'll go for this called test for English proficiency, TEP, okay? And they will test the level of English. If let's say this is bachelor and above, let's say the English level is level 1. So which means they have to go for 2 semester, level 1 and level 2. Then only they go for sit for IELTS exam. If let's say they pass the level can skip for level 1, they direct level 2, then they level 2 is only probably about 12 weeks. After 12 weeks, they will sit for the IELTS exam. Yeah. So the 5,600 is paid for both levels or for each level? 5,600 is actually paid for 1 level. But let's say they start for level 1, right? The level 1 will be having a different rate. It's not at 5,600. Because 5,600 is inclusive about examination and so on. So probably there will be, I'm not really sure about the pricing. Probably it will be about 2,000 or maybe 2,500, something like that. Yeah, it's actually like half because there is just a semester, 1 semester. Yeah. For this one, maybe I will verify with the English departments. Then after I will give you the information, so you were able to explain to the students. Okay, all right. Yeah. طيب السؤال كان عن تكلفة دراسة اللغة في الجامعة. دراسة اللغة على حالين. الحالة الأول إنه الطالب رايح على الفاونديشن وما عندوش آيلتس فيختبروا اختبار لغة معين. إذا اجتاز الاختبار خلاص مش هيدرس أي لغة وهيبدأ بدراسة الفاونديشن، ومن الفاونديشن يروح على الديجري، مش هيحتاج آيلتس بعد كده أبدا. الحالة الثانية إنه الطالب ما عندوش لغة، اختبر امتحان اللغة الخاص يعني تحديد المستوى عند دخوله الفاونديشن وما عداش الامتحان، في هذه الحالة حيدفع حدود $1,100 يدفعها رسوم دراسة اللغة في الجامعة، يدرسها بالتوازي مع الفاونديشن مع السنة التحضيرية. هذا لحال الطلاب اللي رايحين على السنة التحضيرية. أما الطلاب اللي رايحين على الباتشلر ديجري والبكالوريوس والماجستير والدكتوراه، هؤلاء الطلاب لازم إنه إما يكون عنده آيلتس بالدرجة المطلوبة وينهي موضوع اللغة هذا تماما، أو إذا ما عنده حيروح يختبر تحديد مستوى وبعدين يحددوا له حتبدأ في المستوى الأول ولا في المستوى الثاني. المستوى الواحد تقريبا يكلف حدود 5,600 رينجت اللي هي تقريبا حدود $1,300 أمريكي حيدفعها على المستوى الواحد. فلو كان مستوى واحد خلاص $1,300. لو اضطر إنه كمان يأخذ المستوى الثاني حيدفع $1,200 أو $1,300 وبعدين حيكرر نفس المبلغ مرة أخرى في المستوى القادم. طيب عندنا سؤال متطلبات كلية الهندسة من طلاب اي جي، هذا ذكرناه طلاب الاي ليفل والاو ليفل. What would be the fees for PhD in marketing? Okay, PhD program, right? We are actually in the general name we call PhD in business management, and some country, right? Like let's say from Jordan, from Saudi, and so on. They are government servant.
and then they were getting a government scholarship to come to study in Malaysia. So they need a specialization. So they need a specialization on the offer letter. If not, offer letter would be offering PhD in business management, let's say. Okay, but if let's say they want the specialization, yes, we can do that. Which means we offer PhD in business management, major in, let's say, marketing. Yeah. So this one is for those government servant. Yeah. Okay. What would be the fees? What would be the fees? Okay, the fees you can see over here. So one semester is $1,200 one semester. So PhD is a research program. 1 year that is only 2 semesters, which means indirectly we can say that $2,400 is for 1 year. Yes. Yeah. So PhD is like normally we take average. We see about our PhD students, they will take it 3.5 years to 4 years to complete a PhD. So you just multiply with that. Yeah, $2,400 is for 1 year. Okay, great. طيب بالنسبة لتكلفة الدكتوراه في التسويق، هو التخصص الموجود هو دكتوراه في إدارة الأعمال، وبعدين يمكن نعملها تخصص فرعي في التسويق. التكلفة تكلف $2,400 في السنة. غالبا الطلاب يحتاجون من 3 سنين 3 سنوات ونص إلى 4 سنوات، فاحسب أنت لكل سنة $2,400. تمام. بتلاقي التكلفة طلعت معك، يعني بتكون التكلفة حدود $9,600 مثلا. تمام. بالنسبة للدكتوراه في التسويق. السؤال هل يمكن دراسة اللغة بالتوازي بين اللغة والبكالوريوس؟ والإجابة احنا جاوبناها من قبل إنه لا، لازم الطالب يحصل على آيلتس ينتهي منه وبعد كذا يبدأ في دراسة البكالوريوس. لا يستطيع الطالب إنه يدرس البكالوريوس مع اللغة في نفس الوقت. في سؤال آخر يقول حصلت على الثانوية من 9 سنوات، هل يمكن الالتحاق بالبكالوريوس في جامعة يونيتن؟ A student has completed his secondary school ثانوية عامة 9 years ago. Are they able to join bachelor degree? Normally we do have a standard. We say not more than 10 years, then we can still accept. But 9 years, I think why not? The answer is do not give up any opportunity. Send your result to us, and we will consult our admission. Then because for university, definitely we will welcome for those who want to study. But we are worried the part is actually immigrations, the visa. So normally what we do is for those like this kind of cases, we will take the result first. Then after that, we will consult the immigration to see whether got problem or not. Because we don't want the student do all the payments, do everything. Then at the end, they are ready to come to Malaysia. At the end, their visa is rejected. Yeah. So what we do is we take the result and we'll consult the immigration, because immigration officers, in sometimes they also don't have a fixed answer. So what we do is we need to consult and then we get a black and white. So easier, and that is one of the guarantee for the students. Okay, great. السؤال كان إنه الطالب خلص الثانوية من 9 سنوات، هل ممكن يلتحق بالبكالوريوس؟ والإجابة إنه غالبا ما فيش مشكلة للالتحاق طالما إنه عمر شهادة الثانوية مش أكثر من 10 سنوات، لكن مش ممكن الإجابة بشكل مطلق الآن. لازم الطالب يقدم شهادته، يتم عرضها على قسم الإميجريشن في الجامعة أو قسم الإميجريشن لدى الدولة، ونشوف الإجابة، وغالبا إنه يتم السماح لهم إن شاء الله، ما فيش مشكلة، ولكن يختلف الموضوع من حالة إلى أخرى. سؤالي يسأل هل ممكن الطالب إنه يشتغل أثناء الدراسة؟ Are students allowed to work while studying? Officially, they in our government, right? I mean, the ministry has mentioned that international is allowed to work during their semester break. There is a certain hour. Okay, there cannot be more than that certain hour, but provided the student had to get the approval from the university and then also from the immigration. In the other way, like let's say for example, the student want to go for master and PhD in research, right? Normally, sometimes our lecturers having the grant, okay, and then they will hire the research assistant. Yeah, so this one they can actually to work under the research assistant. For the bachelor students, we are always advise the students not to work because they want to focus. Because bachelor, there's no time because there's a lot to study. Yeah. I see. طيب الإجابة إنه بالنسبة لطالب البكالوريوس لا، العمل أصلا غير مسموح، وهو مسموح يعني بشكل ضعيف جدا للطلاب، ولا يتخيلوا الطلاب إنه ممكن يطلع يعني مصاريف دراسته ومصاريف معيشته من خلال العمل. فالإجابة لطلاب البكالوريوس لا تعول على العمل داخل ماليزيا. أما طلاب الدراسات العليا ممكن إنه يشتغل كريسيرش أسيستنت، كمساعد باحث داخل الجامعة. هذا يعتبر شغل جيد بنسبة دخل مقبولة لا بأس بها، وهي أيضا أصلا تفيده
أكاديميا. السؤال اللي بعده يقول هل الجامعة تحتاج سات عند التقديم؟ Do you require SAT from American diploma students? Yes, we do. It's just like the assessment the assessment result and so on will pass to college to evaluate. Yeah, but we do accept SAT. I mean, but it's not compulsory for them to apply. Not compulsory. For them to come to Malaysia, the main thing for the language is IELTS or TOEFL for the bachelor and above. Okay, and they don't have to bring IELTS, right, or TOEFL? If let's say they have SAT, then no need. But if they don't have SAT, if let's say they come from international school and then their result is IG, CSE, then they will get exemption, definitely. The Cambridge. If let's say they come from the general government school, American diploma, American diploma, yes, you will get exemption, provided the English must be credit. Yeah, okay, because great. Definitely they have the English subjects. So if English subject is E, then they have to take IELTS or TOEFL. Yeah. Okay, great. طيب السؤال كان عن الجامعة هل تطلب سات عند التقديم؟ والإجابة إنه السات مش مطلوب. لو عندك سات حيقبلوك بموجبه، لكن لما أنت مخلص أمريكان دبلومة بيتم النظر إلى درجاتك في مواد الماث والكيمستري والفيزياء، يعني المواد المتعلقة بالتخصص اللي أنت مقدم عليه، ويتم قبولك بموجبها. والسؤال اللي بعده كان هل الطلاب المتخرجين من الأمريكان دبلومة يحتاجوا إنهم يقدموا آيلتس؟ والإجابة إنه لا، طالما أنك درست أمريكان دبلومة أو أنت طالب IG فأنت معفي من الآيلتس، لكن ضروري إنه يكون عندك على الأقل درجة C في مادة اللغة الإنجليزية. السؤال اللي بعده هل المحاضرين في الجامعة والموظفين ماليزيين فقط؟ Are the staff of UNITN local Malaysians only, or you have variety of nationalities? Yes, we have variety of nationalities, like let's say mostly from academic staff. We have from Middle Eastern. I think most from in the Middle Eastern for the lecturers. They are come from Jordan, they are come from Iraq, they are come from Saudi, they are come from we have a mix, but mostly also we have our local as well. And then in local we have different ethnic. So we have Chinese, Malay, and Indian. Yeah. So don't worry about the races of the lecturers and academic staff, because all of us as academics, we have our how to say the definitely we will pass the minimum requirements. I mean, we are qualified for conduct the different level of courses, and it is knowledgeable in all the different research area. So don't worry about it. The main thing is actually the how to say the technical skill of the academic staff. What I can say that is most our academics are actually helping the students, yeah, in delivering their knowledge. Yeah. Great. السؤال كان عن جنسيات المدرسين وطاقم التدريس في الجامعة، هل هم ماليزيين فقط أم هم من جنسيات مختلفة؟ والإجابة إنه المدرسين قادمين من جنسيات مختلفة، ولكن على الطالب إنه يعني ما يفكرش كثير بأعراق وجنسيات المدرسين، وإنما يفكر أكثر بالكواليتي وبجودة المدرسين، وهذا الشيء تضمن الجامعة إنه المدرسين في الغالب أو جميعهم ذو كفاءة عالية وذوي جودة مميزة، وهم من النوع الذي يقدم المساعدة للطلاب عند الطلب. Does the university have sports clubs for the students? Yep. The university itself, for our student club and society, we have more than 50 to 60 club and society, and where it's including the cultural club, the sport clubs, and also the languages, and then the many more. So among the sport club, and where we have like swimming clubs, we have a gym, okay, and then there's a yoga, Arabic, and then we have cycling, we have rolling club. There's a lot, so don't worry. Yeah. Okay, great. من ناحية الأندية والأندية الرياضية متوفرة بشكل كبير داخل الجامعة. السايكلينج لقيادة الدراجات، لكرة القدم، لغيرها من الرياضات، جميعها موجودة متوفرة للطلاب المتعلقين بالرياضة. السؤال اللي بعده does the university have a hospital or a health center inside? Okay, we don't have hospital, but we have a dispensary, a small clinic. Yeah, all right. In the campus. Okay. Yeah, it is operated from 9 o'clock to 4:30 p.m. 9 morning to the 4:30 p.m. in the campus.
اوكي جريت. المتاح هو عياده داخل الجامعه بحيث انه الطالب يتلقى فيها يعني الرعايه الطبيه الاساسيه، وفي حال انه يحتاج انه يروح الى مستشفى يتم نقله بعدها الى المستشفى، والعياده مفتوحه صباحا من الساعه 9 الى الساعه 4:30 كل يوم. هل لديكم ملعب كره قدم؟ والاجابه انه نعم يوجد ملعب كره قدم داخل الجامعه وتم عرضه في البرزنتيشن بالفعل. Dr. Adrian, can anyone study English program at the university, or does it have to be a student who is going to continue their main program inside the university? Yes, they definitely, like let's say they must have a main program, is either foundation, bachelor, master, or PhD. Yeah, because our English is actually like a preparatory program for their IELTS program. Yeah, to pass, like let's say they don't have the English proficiency test certification, then this English is actually prepare them to seek for IELTS. Yeah. Okay, all right. السؤال كان أي طالب يعني يحب إنه فقط يدرس لغة داخل الجامعة من غير ما يكمل البكالوريوس أو الديجري داخل الجامعة، هل هذا الشيء متاح أم لا؟ والإجابة إنه لا، هذا البرنامج الخاص باللغة الإنجليزية هو برنامج تأهيلي وتحضيري للطلاب اللي حيكملوا دراستهم داخل الجامعة. Dr. Adrian, the last two questions. First, what's the cost of living inside Putrajaya for a student? Okay, this one is actually depend on your expenses. By average, I can say that by average, if you let's say you stay in campus and then it is only like focus about food and your transportation and a little bit of like leisure and so on, I think probably about $500 to $1,000. But 1,000 is a lot. I think it's a lot. 1,000 is a lot. Yeah, I think $500 is yes. It is enough, more than enough, because you stay, including your stay, including the food and so on in a month. I think it's enough for $500. Yeah. Right. الإجابة إذا كان الطالب يسكن داخل الجامعة ويقتصد، يعني طبعا الموضوع حيختلف من طالب لآخر حسب صرفيته، ولكن إذا الطالب يسكن داخل الجامعة ويقتصد هو رشح مبلغ $500، لكن إحنا عندنا طلاب نعرفهم يصرفوا مبالغ أقل من كده، توصل ل $300 ل $400 شامل السكن. Like example, the let's say Arabic food, right? This about like $3 for one portion. Right. That's around $3. Yeah. Correct. يعني هو ضرب الآن مثال لما واحد يروح يأكل في مطعم عربي الوجبة الواحدة تكلف $3. تمام. طيب هذا كانت الإجابة عن تكلفة المعيشة داخل المدينة في الجامعة. The last question. Is UNITN a government university? Okay, UNITN is a private university, but we are categorized as a government-linked university. Why? Because of our parent company we call Tanaga National. I think this is a very famous, that's why it's famous in Saudi as well, because this Tanaga National. And this Tanaga National is UNITN is one of the UNITN is a university wholly owned by Tanaga National Berhad. In English, we call the National Energy. Okay, and this Tenaga is actually the utility company, provide all the electricity to all the citizens in Malaysia, and also one of the largest utility company in Southeast Asia. Okay, great. Yeah. Thank you. الإجابة إنه جامعة يونيتن هي جامعة مرتبطة بالحكومة وليست جامعة حكومية تماما، ولكن جامعة مرتبطة بالحكومة. الارتباط هذا جاء من كونها جامعة تتبع الشركة الوطنية للطاقة، والشركة هذه معروفة طبعا هي الشركة الوطنية للطاقة للكهرباء داخل ماليزيا، وهي أيضا معروفة جدا داخل السعودية، وهي اللي أعطت للجامعة سمعتها عند الطلاب القادمين من المملكة العربية السعودية. تقريبا أجبنا على جميع الأسئلة. We have answered all the questions, Dr. Ed. If you would like to add anything, you can add it now. Probably, I think still same the word. Do not worry about that, because we are here to advise and so on. And after these sessions, we are still opening, in the sense of, it's not to say we will end for this session. After this session, if let's say that you miss some question and so on, you can always email or go to the office from Pioneer Education in different country. You ask the officer over there, they will actually drop down the question and they will send back to us and we'll respond to you and so on. Yeah. Right. So do not worry that how to say that much. Back to the just now I learned the Arabic word, right? La takalix, right?
because لا the تقلق. end, yeah, correct. Because you have Unitan and also you have Pioneer Education. Alright, thank you Yeah. very much. إن شاء الله. كان التعليق الأخير من الدكتور أدرين إنه إذا كان لديكم المزيد من الأسئلة ممكن أنكم تتواصلوا معنا عبر الأرقام الموضحة. ممكن أنكم تزوروا فرعنا في السعودية، تنسقوا مع المهندس أشرف لزيارته في السعودية. أنا حاليا متواجد في القاهرة في فندق سفير، إذا أحب يتواصل معي على الأرقام الموضحة في الشاشة. رقمي هو الرقم الثاني 01886655 رقم ماليزي. تواصلوا معي عبر الواتساب. ممكن نلتقي في فندق سفير إن شاء الله ونعطيكم مزيد من المعلومات، أو تتواصلوا معنا عبر الواتساب لتزويدكم بجميع المعلومات. ومثل ما قال الدكتور أدرين لا تقلقوا، معكم بايونير ومعكم شركة يونيتن وإحنا تحت خدمتكم إن شاء الله. تحياتنا، وكان يوم ممتع برفقتكم. نتمنى لكم ليلة سعيدة ونشوفكم في ماليزيا إن شاء الله على خير. تحياتي للجميع ونراكم على خير. السلام عليكم. Yes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. باي باي. Bye.